الطريق الى الشلال. خاوتي شوفوا شوف، حبيت برك باش نزيد نقول للفاميليات وكاع، والله غير نقول لك خاوتي حنا رانا زعما نونطرينيو كاع، والله غير طربقنا هذه غير في الهبطه، في الطلعة من بعد ربي يستر وخلاص. المهم صلوا على رسول الله. والحس تاع الشلاله ولي كباين معاناة باه توصل يا ابن عمي. المهم ربي يحميكم ويعطيكم بخير. كي نوصلوا دوكا نصوروا لكم، صلوا عليه. بدا الشلال خاوتي، منا كاين العائلات خاوتي نسيو ما نصوروش. يا سعيد كيفاه؟ راني نشوف فيها. اسمع، انا اذا زلقت منها غير لاقيني. الله يبارك خاوتي، والله نقول لك منظر رائع. وشنو خاوتي قلت لكم حتى الهبطه وبالاكو. الله يبارك. ها هاولك ليه. ها انا ماناش حابين نصوروا كاع العائلات، من الله غالب لازم نصوروا. المهم صلوا عليه، نوصلوا كملوا الهبطه. وحبيبنا راه داير restaurant هنا وكاع، ما باش كيفاش راهم يهبطوا السلعة. الله يبارك، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. لكن خاوتي كاينه حاجة، الحلو ما يكملش. لو كان يكمل الحلو نولوا في الجنة في الجزائر. شوف voilà voilà دوكا منظر كيما هذا هبال خرافي، طربقوا هكذا. الله يهديكم ويهدونا. واش نقول لكم يا خاوتي، صلوا عليه. شوف هاب البلايك هنا تقراو، احترام عادة تقاليد اهل المنطقة واجب. وهذا خويا كاين restaurant هنايا، هاوليك واش يطيب، وتجي هنا راحة امان نظافة احترام. النظافة ما كانش حبيبي، احترام. مرحبا بكم في قرية افنسو يا خويا. الله يبارك. النقال تحته يمكن وين ال restaurant حب يقول، بصح هنايا راهي بومدوت، mais معليش الحمد لله. اللهم صل عليك يا رسول الله، صلوا عليه. نديروا شوية تصاور وبعد نكمل لكم الفيديو. لك انا قلت لكم هاي ال restaurant هنا. هاوليك شلال، الله يبارك ان شاء الله، صلوا عليه. هذا هو الشلال، الله يبارك. الله يبارك ما شاء الله. طب صافي يقتل، صلوا عليه. اللهم صل وسلم على رسول الله. عدنا والعودة احمد وخوتي بعد المشية هذه كاع خوتي وصلنا انا مع اصحابنا. الله يبارك نقي وشباب، الله يبارك. شوف ما شاء الله. المهم خوتي نديروا شوية تصور لكم التصوير، صلوا عليه. عدنا العبد احمد الحمد لله وصلنا خوتي شاطئ ابنسو في مدينة انواع القرب كبده، ولاية كبده. خوتي الله يبارك، ماشي فراش كبير كبير خوتي بالدرجة تاع الاخر، بصح لاباس الحمد لله. متواضع صغير هايل، كاين restaurant وين تاكل حاجة مليحة، وان شاء الله يزيد يتطور ان شاء الله. صلوا على رسول الله. وبعد الفاصل سنواصل. ما شاء الله الله يبارك، بارد هايل.